اساور شيخنا وتاج راسنا وما عنده ذوق. ظلي بهاي سوالفج، ظلي الى ان يسوي بيج عاهة مستديمه. والله شنو راد لك تطولين 5 سنتيمتر على مود تصيرين طويلة؟ علي من خاله تطولين. اقول لك انت ترى ما مقصرة وياه، انت شايلته مثل المي بالصينيه. انت لسانك فلت منك وميض. ادري على كيفي، ادري عيني، ادري انا لساني فلت مني، انا لساني مورطني ويا الناس كلها، بس انا خفت عليك، غير مقهوره عليك. بس عمو ابو مناور عنده ذوق، لو واحد ثاني بقول لك غير شيء. علي من هو ما عرف قدرك. بس عمنا وتاج راسنا. انا همين لو عندي مليارين الكل يصيح لي عمه، حتى الواقعة سنونه. عمه هاي الفلوس رفعة مال مو رفعة حال. هذا الحكي عليكي انتي، بس ما بينطبق على عمو ابو مناور. عمو ابو مناور عنده ذوق. إيه عنده ذوق، بس انا قلت لك مقهورة عليك. بالله قولي لي لو طاق العظم وانت معصعصة كان صار بيك. انا معصعصة؟ إيه، لحظة بس اقول لك شغلة، انت شايفة انا معصعصة؟ لا مش شايفتهم. إيه، بدي بس تجوعرين براسي. انا بجوعر؟ لا عودي انت تغردي. ولك انا بغرد يا بهيمة. هاي ايش بيك انتي؟ ما تقولي لي ايش بيك انتي؟ يعني ايش بيهم المعصعصين؟ اصلا انت لو شايفتهم للمعصعصين كلهم رشاقه، بس انتي ما بيك خير، بس تصيحين علي، ما اريد اقول تجوعرين. بس انا ما ارضى تحكي هيك عن ابو مناور. ابو مناور شيخنا وتاج راسنا، اصلا هو مثال للذوق الرفيع. علي من يا علي من هو كل واحد صار عنده برميلين نفط، وهو لازم يصيحوا له هسه اسكنديان يور مدري شو اسمه، مدام روشيز مدري شو اسمهن ذني. هسه قل لي كان لو هو. طب بكفي. شو رأيك شوي هيك تملسي لي رجلي؟ لما بتملسيهم هيك برتاح شوي. أقول لكم انت شنو قصتكم هذا البيت؟ فهميني شنو متعودين على التمليس مالتكم؟ لا ابدا، بس ابو مناور لما بعمل له مساج برخرخ عضلاته وبكيف. يرخرخ علي من يرخرخ؟ زين عيوني ما دام يرخرخ روحي انتو بيناتكم مرقتكم على زياكم، رخرخي له ويرخرخ لك. خلص مسختي الحكي كلياته. تعي ساعديني. يلا قومي قومي لا تطقين، دير بالك. اي طقيت، طقيتي مو؟ ما طقيتش، طققتيني انا، ما طقيتش. ما طقيتي؟ كيف بدي انزل على هاي وانا هيك؟ من هي؟ المتدربه الجديدة. اقول لك انتوا تقفلون عليها الباب؟ برضاها حسب شروط العقد. يا هن يوقع العقد؟ طبعا حبيبتي، اللعبة هاي مسؤولية. احنا بنروح بسيارات وبنجيبهم نعطيهم اللي فيه النصيب وبنروحهم بسيارات. منو؟ هديل؟ شو؟ لا قصدي هاي المتدربة اللي قال عليها ابو مناور جيبوا لي اياها. اقول لك هو يعرف هي هنا؟ طبعا بيعرف، معلوم. او يعرف انتو قافلين عليها الباب؟ انتي هلا هو بيعرف انها موجودة هون بالقبو ومقفول عليها بجناح ملكي، مش شغله ولا شغلك. انتو اعرف. خدي افتحي الباب وانصرفي لشغلك. اي زين يلا راح. تمشي. على مهلك. اي تمشي، امشي، امشي لا تروحين توقعين مرة ثانية.